في المباراة الاخرى ضد كرواتيا. تصاب على مستوى le flanc ديالو، le flanc gauche اللي ايسر، واللي قمنا له بفحوصات، ولحد الان ما يمكنناش نعرفوا واش غيشارك في المقابلات الجاية ولا لا. غيكون عندنا فحوصات اخرى غدار له، ومنا ان شاء الله غدا ولا من بعد غدا تكون عندنا النتيجه. فيما يخص اللاعب اشرف، اللاعب اشرف كيف شفتوه في واحد le sprint حس بواحد الالم في الفخذ ديالو وكمل المباراة ديالو. الفحوصات ديالو ما بينتش شي حاجة صعيبه، c'est une blessure légère. ولكن في هذا الميدان ديال الرياضة خاصنا نكونوا faire très très attention. غدا نعاودوا له فحوصات اخرى وعاد نقروا. باقي اللاعبين الاخرين الحمد لله كلهم في صحة جيده، ونتمناو باش تكون المقابلة الجاية مزيانه والنتيجة ان شاء الله تكون في صالحنا.